يا شقوري اليوم انا وصافي رح نلعب GTA. هسا هاي صافي، يلا تعالي عندي، امشي لعندي. اليوم رح نحذركم حزيرة، بس صوفي تقرب رح احذركم اياها. okay يلا صوفي قربي عشان احذرهم اياها. كثير حلوة الحزيرة، يعني هسا عن مغاني انتو مش مغني او مطربة. بعرف. هلا اول حرف من اسم الولد. لا لا صوفي ما تحكي ما تحكي. يلا اح ونون، يعني مش حنون، يعني اح وبعدين ان، يعني من اسم الولد. انا لابس الولد، صوفي لابس البنت. اللي بعرف شو لابسين، اللي بيعرف مين هم اللي احنا مقلدينهم، اكتبوا لنا بال comments وانتو بتكونوا ذكيين. صوفيا اذكياء. جننتيني. يلا هيني جاي. جننتيني ولك جننتيني. okay هاي البنت، هاي البنت كثير مشهورة. هيا زي مين لابسة هاي؟ زي مين لابسة ماريا؟ شوفوا تفرجوا منيح. صوفي قربي معي. زي مين لابسين؟ ها؟ اكتبوا لنا بال comments. okay هسا بدنا سيارة حمراء، وما تسألوا ليش حمراء، لازم تحذروا ليش. ولك هاي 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 بدي اياها، بدي اياها. وقف وقف. oh my God، مرت قدامي سيارة حمراء. لا. سامعين هاي stop. لا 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 لا. على حرف الواو بالانجليزي W، على حرف بالعربي على حرف الاح. المهم لازم تحذروا شو هي الاغنية. يعني اول كلمة على بتبلش على حرف الواو، وثاني كلمة بتبلش على حرف الاح. سهلة. بيت مايكل، انا عند بيت مايكل. صرت زي هذا زي هذا اللي احنا بنحكي عنه. ما راح احكي اسمه، احذروا مين هذا. باخر كثير مشهور، يعني مش كثير، من 2020. نساعدكم شوي، هو عنده مليونين. استنوا استنوا استني صوفي استني، شوفي شو شوفوا. باخر الفيديو رح نحكي لكم شو اسمه، بس ما تغشوا، احكي لنا، احكوا لنا شو اسمه بال comments هسا. ما تروحوا على اخر الفيديو وتكتبوا بال comment. ما تغشوا، احكوا لنا شو اسمه. سهل اسمه. okay هسا انا رح احكي لكم يعني اغنية من هاي المشرفة. okay هذا لحن مش ايه هذا لحن. انا ما بقدر احكيها كاملة. اول اغنية من هذا المشرف سيارة حمراء حمراء. سيارة حمراء حمراء، سيارة حمراء. موزي موزي. شوفي. اها انت اسمع حبيبتي. هذا المشرف كان يمشي لحاله. على فكرة انا بقدر الونها يعني عادي. سيارة حمراء حمراء. سيارة حمراء، سيارة. okay. Welcome. رح اصور فيديو على قناتي، okay؟ صوفيا لا، الفيديو بالاول انا انت بتصور، انا بصور بعدين انت بتصوري. No. صوفيا مش كل شيء مع بعض، اول بيشرح للثاني لا لا لمشاهدينه والثاني بيشرح لمشاهدينه. يا اوه ادخل على ال setting. هوبا صف ما تعملي بزعل منك صوفي، بزعل منك. سامعيتني ماري؟ بزعل منك اذا بتعملي بعد الفيديو هذا. هي هوبا وين الهاي؟ okay ها yes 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 هوبا. هوب صوفا أمي السيارة حمراء نسقع وجهه إن شاء الله. إيه شو هذا يعني؟ Hi there. Hi there. Okay صح. يلا انا هذا بمشي وراي شكله. امشي اشوف. يلا. ماري هيني جاي. يلا. اليوم رح نكون agents. Okay بدنا نروح على هاي المنطقة لانه هاي المنطقة فيها كثير اشياء حلوة. خلينا نروح لهون. في player هناك. Okay. هيني فجر سيارتنا. كسرت السيارة. طيب الشارع الحمراء. اوبا أوب. نعم راح نروح. okay والله يهمك. هذا البيت شكله حلو. oh my God، wow من جوا احمر. okay مين اللي بيسوق هيك؟ شو؟ لا انت كيدي من جوا احمر. لا انا حكيت الجاكيت، بيت جاكيت. بعمركم شفتوا واحد بيسبح بالاواعي؟ wow. ما بعرف، خلينا بس يصير الفيديو 20 دقيقة، هو 11 دقيقة. احكي لك كيف صوفي بتضحك. احكي صوفيا. هوب، أنا عند بيتي، عند بيت بيتي. مش ضروري تدعسيني. صوفي وقفي، صوفي أنا حكيت وقفي، أنا حكيت وقفي. تفرجوا إذا واحد بهجم عليكم، هذا اللي كان يطخني قبل الفيديو اسقع وجهه. صوفي وقفي، حكيت وقفي، بدي أطخها. صوفي وقفي، رح أطخه عادي. امشي وانتهينا. بكرة بيبنى يوم جديد. عادي ما راح يعرفوا، 200 أغنية بتبلش بكرة بيبنى يوم جديد. okay كدقيقتين وبننهي الفيديو. شو مالك انت متحمسة عشانك؟ شو مالك حبيبي؟ عشان حبيبي. Oh my god. ولا اسمعوا اسمعوا هسه قبل ما ننهي الفيديو تفرجوا شو رح احكي لصوفي. صوفيا وقف السيارة حبيبتي. تفرجي surprise على عيد ميلادك. وليه عيب؟ تفرجوا تفرجوا. مرحبا مرحبا، انا بمسح الوسخ. اوف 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 اوف. شو؟ سكر الباب. ماشي، ولهسه رح ننهي الفيديو. صوفيا صوفيا صوفيا، لا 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 لا، ولا سمع. اسمعوا اشي. إيه صافي، انا بقى انا انت بتحكي اسم البنت، انا بحكي اسم الولد. اسم الولد، اسم الولد هسه رح هيا اسم الولد مكتوب هون حمادة نشواتي. اسم نشواتي، واسم البنت نازل. تعي لهون، bye. تعي لهون، تعي لهون، تعي لهون، تعي لهون حكيتك.